مرحبا بكم في الوحدة الأولى. هذه هي المرحلة الأولى في سلسلة من المعلومات العلمية حول جمع التمويل لمؤسسات المجتمع المدني. تتضمن الوحدة الأولى الأساسيات التي تحتاج لمعرفتها وإعدادها لجمع التمويل. تتضمن الوحدات اللاحقة تفاصيل أكثر، لكن في البداية لنبدأ بالأساسيات. الطلب هو القاعدة الأولى في جمع التمويل. من غير الواقعي التخطيط لمؤسستك وأنشطتك على أمل أن يعطيك الآخرون المال دون أن تطلب منهم ذلك، ولكن يتطلب منك السؤال أن تكون مستعداً، وأن تفهم ما الذي تنوي فعله، وكيف ستفعله، ولماذا تحتاج أن تفعله، ولماذا على الآخرين أن يكونوا متحمسين لإعطائك المال، وما الذي سيتوقعونه في المقابل. فكلما كنت مستعداً بشكل أفضل، كلما زادت فرصك في جمع التمويل. كلمة واحدة سريعة قبل أن ننتقل للمعلومات الأخرى. أن تكون مستعدًا لجمع التمويل هو ليس بالأمر المعقد، ولكنه يتطلب مجهودًا. إذا كنت على استعداد للقيام بهذا الجهد، فأنت في طريقك لتكون جامعًا للتمويل. دعونا نتفق بأن استخدام مصطلح جهة مانحة خلال هذا العرض يعني أننا نتحدث عن أي جهة تقدم الدعم النقدي أو الخدمات أو السلع إلى مؤسسات المجتمع المدني. فمن الممكن أن تكون الجهة المانحة من أفراد العائلة أو أعضاء آخرين في مؤسستك أو مجتمع الأعمال أو الجهات المانحة الوطنية والدولية. بشكل عام، تقوم مؤسسات المجتمع المدني بجمع التمويل الأساسي للمنظمة لدعم تنفيذ البرامج والمشروعات. التمويل الأساسي هو التمويل والموارد اللازمة للحفاظ على استدامة المؤسسة. يمكن تقسيم التمويل الأساسي إلى فئتين: التكاليف التشغيلية والتكاليف الرأسمالية. وتشمل التكاليف التشغيلية أموراً عديدة، مثل تكاليف الكهرباء والماء في المكتب، ورواتب الموظفين والمزايا والتأمين الخاص بهم، بالإضافة لأمور أخرى مثل الورق والحبر. هذه هي التكاليف الدائمة لإدارة المؤسسة. أما بالنسبة للتكاليف الرأسمالية، فهي تلك التكاليف الثابتة، مثل تكلفة شراء أو تأمين مساحة للعمل، وشراء معدات مثل الحواسيب والمركبات، تقوم بشرائهم مرة واحدة. وبالرغم من تكاليف تشغيلهم، إلا أن عملية شرائهم ثابتة غير مستمرة. الخلاصة هي: يجب على المؤسسات التي لديها احتياجات لتمويل أساسي أن تحدد مصادر دخل ثابتة. على سبيل المثال، إذا كان لديك مصاريف مكتبية وموظفون، فسوف تحتاج كمؤسسة إلى دخل منتظم. عدد قليل جدا من الجهات المانحة سيوفرون الأموال لتغطية التكاليف التنظيمية الأساسية، وسنتحدث أكثر عن هذه الجهات في وقت لاحق. تفضل الجهات المانحة تقديم الدعم والتمويل والموارد لمشاريع وبرامج محددة ليستطيعوا بسهولة ربط المنح المقدمة ببعض الأنشطة المحددة. غالباً ما تكون البرامج والمشاريع محدودة الوقت، بمعنى أنها تحدث في وقت محدد أو خلال فترة معينة. فالتمويل المقدم من الجهات المانحة هو للأنشطة التي تحدث في غضون فترة محددة. نادراً ما تقدم الجهات المانحة التمويل اللازم لجميع التكاليف التشغيلية والرأسمالية، ولكن من الممكن أن يقدموا الدعم المادي لتغطية جزء منها، على افتراض أن هذا الدعم سيستخدم بشكل مباشر في تنفيذ برنامج أو مشروع. ولكن هنا تكمن المشكلة: إذا أردت الاستمرار في توظيف الموظفين أو الاحتفاظ بالمكتب، فستحتاج مؤسستك إلى التخطيط للحصول على إيرادات مستدامة، فهذا دخل للمؤسسة يمكن التنبؤ به نسبياً، وهذا بالتالي سيسمح لك بالحفاظ على الأساس حتى في غياب أي تمويل لبرامجك. بالإضافة إلى جمع الأموال لبرامج ومشاريع محددة، تقوم العديد من المؤسسات أيضاً بجمع الأموال لتغطية التكاليف الأساسية. إذا كان التمويل الذي نحتاجه للحفاظ على استدامة المؤسسة لن يأتي غالباً من جهات مانحة مؤسسية، فأين يمكننا أن نحصل على التمويل وكيف؟ دعونا نحاول الإجابة على هذه الأسئلة الآن. فكر في جميع الجهات المانحة المحتملة، فهم ليسوا فقط أشخاصاً بإمكانهم تقديم التمويل لنا، فهم يشملون الأشخاص الذين سيقدمون الخدمات التي تحتاجها مؤسساتنا، مثل المساعدة القانونية المجانية أو المحاسبة، أو حتى تقديم خدمة العلاقات العامة.
ويشملون أيضاً الأشخاص الذين يمكنهم تزويدنا بالموارد المادية مثل الطباعة واللوازم المكتبية ومعدات المكاتب والنقل. من المنطقي أن يكون الأشخاص الأقرب إلينا الأكثر استعداداً للتبرع، إما بالوقت أو بالمال أو بالمواد، وكلما قلت معرفة الناس بك، كلما أصبح من الصعب عليهم التبرع لك، وكلما ابتعد الناس عنك، كلما قل احتمال تقديمهم لتبرعات منتظمة تتيح لك الحصول على دخل مستدام للحفاظ على التكاليف التشغيلية والرأسمالية لمؤسستك. وتعد الجهات المانحة المحلية مورداً مهماً لطلب التبرعات العادية، ولكن قدرة الجهات المانحة المحلية على دعمك قد يكون لها حدود، ويمكن للأصدقاء والعائلة والجيران والشركات المحلية أن يعدوا كمصدر تأييد كبير. على سبيل المثال، قد تكون الشركات المحلية قادرة على التبرع بمساحات مكتبية أو توفير اللوازم المكتبية، ويمكن للأصدقاء والعائلة فعل الأمر نفسه. ومن الأكثر احتمالاً أن تقوم الحكومات وعامة الناس والمؤسسات المانحة إذا تمكنت من إقناعهم بدعم البرامج من خلال التبرعات. ومن المهم للغاية أن تفهم ما الذي يحفز الناس على تقديم التبرعات، وتصميم طلبك للتمويل حول تلك الدوافع. يعد فهم دوافع العطاء أمراً بالغ الأهمية عند إعداد استراتيجية لجمع التبرعات، فالآخرون يتبرعون لعدد من الأسباب الشخصية والمهنية. غالباً ما يدعمك أصدقاؤك وعائلتك بسبب ارتباطهم العاطفي، فهم يريدونك أن تنجح أو أن هدف المؤسسة مهم لهم كما هو بالنسبة لك، فتعد هذه الجهة المانحة موثوقة، حيث سيقدمون ما يمكنهم دون الكثير من الحث على ذلك. وإذا كان لدى الشخص اهتمام في القضية التي تروج لها، فسيشعر بالرضا حالما يقدم على المساعدة. يمكن تحفيز الشركات المحلية من خلال عدد من النقاط، فهم يرون التبرع لقضايا مهمة كجزء من بناء علاقات عامة جيدة، وقد يكون لديهم أيضاً اهتمام حقيقي في التنمية المحلية، فلا يتعلق الأمر فقط ببناء علاقات عامة جيدة. غالباً ما تتبرع الشركات الكبيرة بسبب العلاقات العامة أو بسبب اهتمام الموظفين في قضية مؤسستك، وفي بعض الأحيان يقوم الزملاء أو الشركات التجارية بدعم قضية زميل لهم. وأيضاً قد تحصل الشركات على فوائد ضريبية من خلال دعم المؤسسات الخيرية أو المؤسسات غير الربحية. قد تدعم الحكومات وعامة الناس بعض القضايا بسبب المصالح المشتركة، ويمكن أن يكون هذا الأمر التزاماً أخلاقياً بالمساهمة في التنمية البشرية أو المجتمعية. وقد تكون الحكومات المحلية والوطنية مدفوعة أيضاً بدوافع سياسية، أو بسبب واجبهم بتقديم الخدمات إلى أو تطوير المجتمعات. يطلب من العديد من الجهات المانحة الدولية تقديم التمويل والمساعدة بسبب سياسة التنمية الدولية لبلدانها، وذلك لقطاعات محددة مثل حقوق المرأة وتنمية الطفولة والاهتمامات البيئية والحد من الفقر وما إلى ذلك. وعلى نحو فعال، عمل وكالات التنمية الدولية تقديم الدعم المادي والمالي كمسألة تتعلق بالسياسة العامة. عندما يكون لديك تقدير لدوافع الناس، يمكنك عندها البدء في التفكير في كيفية الوصول إليهم، في حال أبدو اهتمامهم بما فيه الكفاية لدعمك. لكن فهم دوافعهم بالإضافة لمعرفتهم بك هو أمر غير كاف، فعليك أن تثبت بأنه لديك الوضوح التام بما يجب القيام به، ولماذا يجب القيام به، وماذا ستكون النتائج. يجب أن تكون واضحاً بشأن سبب حاجتك للدعم. غالباً ما يتوقع الآخرون شيئاً مقابل المال الذي يقدمونه. بالنسبة للمؤسسات المانحة، قد يكون التركيز على السياسات الأكثر أهمية بالنسبة لهم، أما بالنسبة لأفراد المجتمع، قد يكون هناك اهتمام محلي مشترك. ففي نهاية المطاف، عندما تطلب التمويل أو المواد أو الخدمات التي تحتاجها، عليك أن تكون واضحاً بشأن كيفية استثمار المنح وبشأن النتائج المتوقعة. مرة أخرى، يجب على مشروعك جذب اهتمام الجهات المانحة، يجب أن يلبي توقعاتهم، فعليك النظر لبرنامجك أو مشروعك كمنتج في السوق، فأنت بحاجة إلى جعله جذاباً وقيماً.
كن دائما شفافا وقابلا للمساءلة مع الجهات المانحة التي ستقدم الوقت أو المال أو المواد لمؤسستك، وابذل الجهد لتثبت لهم أن استثمارهم قد استخدم كما خطط له. وتذكر دائما أن تشكر الناس على دعمهم حتى لو كان سبب التبرع أخلاقيا أو ثقافيا. اجمع فريقك وجمعوا أفكاركم معا بطريقة متسقة، فوجود خطة لجمع التمويل سيساعدك في الإعداد لمشاريع متوسطة وطويلة الأجل. ابدأ خطتك بميزانية متوقعة للعام القادم أو لمدة 5 أعوام. سيكون لديك بالفعل فكرة عن التكاليف التشغيلية والرأسمالية الخاصة بمؤسستك، وبالطبع يجب أن تكون مرناً لأنه من الممكن أن تتغير الظروف، لكن التوقعات تقديرية لن تكون دقيقة تماماً، ومع ذلك ستسمح لك بالحصول على فكرة عن حجم التمويل الذي ستحتاج إلى جمعه من أجل التمويل الأساسي وتمويل البرامج. بعد إنشاء الميزانية، أنشئ ملفاً لجميع الجهات المانحة المحتملة. فكر في دوافعهم لتقديم المساعدة. قم بتقدير ما تعتقد بأنك ستتمكن من الحصول عليه منهم، وكيف ستحصل على هذا التمويل. على سبيل المثال، ستحتاج بعض المجموعات مثل الأصدقاء والعائلة إلى مجهود قليل نسبياً، وقد يتطلب مجتمع الأعمال التجارية بذل المزيد من الجهد معهم. فكر في كيفية قيام مؤسستك بإنشاء نشاط واحد أو أكثر لجمع التمويل لتطوير تدفق مستدام للإيرادات. ستدعم هذه الإيرادات المستدامة النفقات التنظيمية الأساسية، مما سيوفر مرونة أكبر لك للحصول على تمويل للبرنامج. تقوم المؤسسات الخيرية ومؤسسات المجتمع المدني في جميع أنحاء العالم بتطوير خطط لجمع التمويل تتضمن فعاليات وتسويق وتقديم للخدمات لزيادة الإيرادات. تعد الفعاليات فرصة جيدة للمؤسسات لجمع الأموال، من المزادات الفنية إلى الفعاليات الرياضية إلى الاحتفالات الثقافية. على مؤسسات المجتمع المدني أن تكون مبدعة في تطوير الفعاليات لجمع التمويل. على الرغم من ذلك، من المهم أن نتذكر بأن هذه الفعاليات قد تستهلك الوقت والموارد البشرية، ومع ذلك فكثيرا ما تتحمل الجهات المانحة العديد من نفقات عقد الفعاليات. على سبيل المثال، قد يعرض متجر طباعة محلي طباعة المواد المتعلقة بالبرامج ويستغل الفرصة للإعلان عن خدماته. يمكن لمنظمي الفعاليات أيضاً الحصول على عروض لرعاية برامج للمؤسسة. تحفز الفعاليات الموسيقية والمعارض الثقافية والأحداث الرياضية الجهات المانحة من خلال الترفيه، وتوفر المزادات وأسواق الحرفيين الفرصة للأشخاص للشراء أو الحصول على سلع ذات أهمية. بعض المؤسسات تقيم احتفالات أو مآدب لتسليم جوائز لكي يسلطوا الضوء على الإنجازات الفردية أو الجماعية بين المجتمعات التجارية أو الثقافية أو الحقوقية. مهما كانت الفعاليات، يجب أن تكون المؤسسات مبدعة وأن تأخذ في عين الاعتبار الموارد البشرية والوقت اللازم لتخطيط الفعاليات وعقدها. وترسل العديد من المؤسسات الخيرية ومؤسسات المجتمع المدني نداءات ومناشدات للتبرعات. فقبل وجود الإنترنت كانت تتم عادة كمراسلات جماعية أو عبر الإذاعة أو التلفزيون أو من خلال حملات زيارة للبيوت. ومع ظهور الإنترنت وتكنولوجيا الهاتف المحمول وحتى الخدمات المصرفية الإلكترونية، فتحت الفرص لمدى أبعد. فهذه الأيام يتم استخدام منشورات الفيسبوك ومواقع جمع التمويل الجماعي والرسائل القصيرة للتبرع عبر الهاتف والتبرعات عبر الإنترنت لجمع الأموال. ولكن المشكلة في التبرع عبر الإنترنت هو تخوف الناس من تقديم المعلومات المالية الإلكترونية. ومع ذلك، تعد الوسائط المرتبطة بالإنترنت طريقة رائعة للوصول إلى مجموعات كبيرة من الأشخاص، ولكن يمكن للآخرين على الإنترنت تجاهل النداء بسهولة. فحملات الزيارة المنزلية فعالة أكثر لأنه من الصعب رفض طلب الشخص وجهاً لوجه، وتخضع نداءات ومناشدات التبرع السنوية لتقلبات اقتصادية، وبالتالي لا يمكن التنبؤ بها. تجمع بعض المؤسسات التمويل من خلال بيع البضائع. على سبيل المثال، في أمريكا الشمالية تبيع فتيات الكشافة البسكويت في مجتمعاتهن، وتقوم مؤسسات أخرى ببيع شرائط للمعصم والملابس وكذلك الاشتراك في المجلات والإصدارات. يتطلب التسويق استثمارات أولية من قبل المؤسسات
حتى لو تم التبرع بالمنتج أو برعايته. بالإضافة إلى ذلك، قد يخضع بيع المنتجات لضرائب مختلفة. وكذلك قد تفرض المؤسسات رسوماً مقابل الخدمات التي يستطيع أعضاؤها تقديمها. على سبيل المثال، تقديم دورات تدريبية على الإسعافات الأولية بتكلفة يتحملها المشارك، وتفرض بعض المؤسسات التكلفة الفعلية لإعطاء التدريب، أو تفرض تكلفة توفر للمؤسسة إيرادات إضافية. وكمؤسسة مجتمع مدني، قد يكون لديك أعضاء خبراء في المحاسبة أو اللغات أو لديهم مهارات فنية. فكر فيما إذا كان بإمكانك تقديم دروس في المحاسبة أو اللغة الإنجليزية أو الرسم. من المهم أن تدرك المؤسسات غير الربحية أن القواعد والقوانين قد تمنعها من تحقيق أرباح فعلية، لذلك يجب أن تخصص جميع الأموال التي يتم جمعها لتغطية التكاليف الأساسية أو تكاليف البرامج. في هذه الوحدة استكشفنا معاً أساسيات جمع التبرعات. تحتاج إلى طلب التبرعات كمؤسسة مجتمع مدني، ويجب أن تعرف ما الذي يحفز الناس على التبرع. عليك أن تكون واضحاً بما تطلبه وأن تكون على قدر من المسؤولية عند استخدام التمويل. نظرنا في الفرق بين التمويل الأساسي وتمويل البرنامج والطرق المختلفة التي يمكنك من خلالها جمع الأموال في مجتمعك. إذا أرادت المؤسسات أن تكون مستدامة، فتحتاج إلى جمع التمويل اللازم مثل المال والمواد والوقت. وينبغي ألا تعتمد أي مؤسسة ناجحة على مصدر دخل واحد فقط، بل يجب أن يكون هناك إيرادات من مصادر متنوعة. ونظراً لقيام جميع المجموعات والمؤسسات بطلب التمويل، ومعظمها لقضايا جيدة مثل قضية مؤسستك، يجب أن تكون مبدعاً في كيفية جمع التمويل. ولكن عليك أيضاً التزامات بموجب القانون تحتاج إلى فهمها. يتطلب جمع التمويل عملاً وتخطيطاً متعمداً. يجب أن تكون مؤسستك فعالة في التخطيط لجمع التمويل، وخذ بعين الاعتبار أيضاً المؤسسات الأخرى أو الجهات المانحة المحتملة التي يمكن أن تتشارك معها في جمع الأموال. إذا كانت القاعدة الأولى لجمع التمويل هي أنه عليك أن تطلب، فإن القاعدة الأخيرة بالتأكيد هي شكر أي شخص وكل شخص خصص من وقته للتبرع بالمال أو المواد أو الوقت.